كتبت أقول: كم يشفق المرء على نفسه، لا على نفسه فحسب، بل على من أتى ليستمع. وأكثر من ذلك إشفاقه على الحقيقة، على الجمال والجلال، حين يدعى فقير ضحل، باهت خافت، ذاو ذاب، بلا لون ولا ريح ولا طعم. يتحدث عن عالم ملآن بالجمال، مركن بالجلال، محاط باللطافة، تجري فيه أنهار الحياة، وتصدح في رياضه عنادل الحب، وتغرد على أغصانه أطيار الهيام، وعلى أفنانه ينوح من الوجد الحمام. يحتاج الجمال إلى جمال ليتحدث عنه، إلى مرآته. نريد من إذا قال قطع قولنا وأخرس ألسنتنا، يروعنا ويبهرنا، يهزنا وينشينا، ينشرنا ويطوينا، مليك القول وصراف المعنى، تام العيار. عياذا أن نكون وكلاء الفضول ورسل التطفل، فمن ذا الذي وكلنا أن نغتصب القول في الأكابر؟ إن أحدنا إذا أسفر في حاجة له تخير الأحسن الأقدر والأجمل الأليق. فهل ترى مولانا يرتضي أمثالنا سفراء له ووكلاء عنه؟ عطره لن يكون بريح البنفسج أو الياسمين، ولا بنشر الورود والنسرين، أو بشذا العبير والسوسن، بل سيكون جنائنيا من 1000 زهرة قدسية و1000 وردة رضوانية، مزجت بماء العشق وأعجنتها يد الولى على عين الرحمة في حضرة الجلال. أتذكر مرة كلمة للمستشرق الإنجليزي الكبير آرثر جون أربري. هذا المستشرق يقول: سأنفق ما بقي من عمري في دراسة أعمال مولانا جلال الدين الرومي. إيش هذا؟ بروتستانتي هذا؟ إنجيلي هذا؟ كاثوليكي هذا؟ أرثوذكسي؟ مسلم هذا. هذا عارف بالله وشاعر وفقيه وعالم مسلم، بس أنت مسيحي إنجليزي ابن بريطانيا العظمى. ما القصة؟ قال: سأنفق ما بقي من عمري. طبعا هو درسه سنوات طويلة في دراسة أعمال مولانا جلال الدين الرومي، الرجل الذي نجح في أن ينقذ أهل بلده في وقته قبل 7 قرون، قبل 7 قرون من فساد كبير وعذاب عظيم. أما أوروبا اليوم، يقول أوروبا المنقسمة، أوروبا المتعفنة، يقول أربري، فليس لها ما يمكن أن ينقذها غير أعمال مولانا جلال الدين الرومي. شيء تخشى له الأبدان، مش معقول. مفكر كبير، دارس عظيم مثل أربري يقول هذا؟ ما الذي وجده عند جلال الدين الرومي؟ إيش في عند الرومي؟ يا سلام، جلال الدين الرومي مسلم واليوم قتلة اليوم ومكفرتية اليوم وصناع الكراهية والأحقاد والصورة السوداء عن الله والرسول والقرآن والمسلمين اليوم مسلمون أيضا. نعم للأسف، مسألة تفسير يقول لك، مسألة تفسير. هكذا فسروا الدين وهكذا فسره الرومي. كيف فسره الرومي؟ كيف فهمه؟ لا يمكن أن تبقى المسألة أحبتي في الله قيد ماذا؟ النسبية، أنه مسألة تفسير، مسألة تأويل. الإسلام يقبل أن يكون هكذا ويقبل أن يكون هكذا ويقبل أن يكون بين غير صحيح. هذه عدمية في التفسير، هذه عدمية في التأويل، عدمية في الفهم. المسألة ليست هكذا. لابد أن نعود إلى دستور هذا الدين. كما قلنا، إيش أولوية الله في القرآن؟ واضح أنها الرحمة، رغما عنا مسألة إحصائية، مسألة إحصائية. الله يذكر الرحمة أيها الإخوة 200 مرة، يذكر العذاب 17 مرة. عجيب، مسألة إحصائية. إذا الأولوية الرحمة مش العذاب، رغما عني وعنك. ما في نسبية هنا، رغما عني وعنك، هذه أولوية الله.
سل نفسك أنت، الدين الذي تفهمه من منظور الفقه طبعا بالذات من زاوية الفقه، هل هو دين ترتاح معه؟ تشعر بآدميتك، بإنسانيتك، وبأنك مرتاح حقيقة، أم دين مثل جاكيتة من جبس؟ هذه دين جاكيتة الجبس هذه يا إخواني، هذا ليس دين محمد ولا دين القرآن، دين الفقهاء. إيش رأيك؟ بس مباشرة دين المتنطعين المتطرفين المتزمتين، كما قلنا إيه، كل هو ما فيش فيه خط سريع، فيش هايوي، كلها أزقة وكل علامات ستوب وأولويات باستمرار، لا تستطيع أن تقود سيارتك كالناس. إيش الدين هذا؟ مستحيل، الدين ليس كذلك. إذن ما هو الدين؟ إذا لم يكن لا هكذا ولا هكذا، هو خطة إلهية، منهج إلهي للإسعاد، لاستقطار الحكمة، تستطيع أن تستقطر منه الحكمة الوجودية والله التي تجعلك أكثر عمقا في شأن الوجود والحياة والسلوك. والله أنا أحلف على منبر رسول الله من أكبر فيلسوف لو فهمته. انتبه، هذا الذي كان هو مثلا مولانا جلال الدين الرومي، شاعر عالم، لم يتعلم الفلسفة الأرسطية المشائية ولا الأفلاطونية ولا الأفلاطونية، لم يدرس في أوروبا أبدا، درس العلوم الإسلامية التقليدية العادية، لكنه لم يكن تقليديا ولا عاديا بالمرة. لماذا؟ لأنه كان عارفا بالله، أخذ الدين من باب الرحمة والحب، فتعرف على الله حقيقة، وأنتج خطابا أيها الإخوة إلى اليوم لا يزال خطابا كونيا عالميا يبخع له اليهود والنصارى البوذيون الهندوس، وطبعا من فهمه من المسلمين، وأقل ناس يفهمونه طبعا العرب بالذات. العرب بالذات لا يعرفون من هو جلال الدين الرومي للأسف الشديد، لأنها كذا، ونحن الأكثر تبجحا طبعا، وإحنا عندنا مفاتيح الجنة والنار بالذات، من نبي عربي إحنا بالذات، نحن أبو الإسلام وأمه، يعني بندخل الجنة وبندخل النار. تبجح مقرف، أنا أقول لكم مقزز حتى. هذا الرجل يقول: صرت كالفرجار، تعرفون الفرجار تبع المهندسين، فبين رجل من رجلي الثنتين تقف ثابتة في أرض الشريعة. كان يقول: أنا تراب بل غبار تراب في سبيل محمد صلى الله عليه وسلم. أبدا، أنا عبد القرآن يقول، وغبار تراب في سبيل محمد. أنا مش أكثر من هيك يقول الرومي، لكن بين رجلي له رجلان، رجلان الفرجار ثابتة يقول في أرض الشريعة لا تزول، دارت الأخرى على 72 ملة. بين رجلي ثابتة في أرض الشريعة لا تزول، دارت الأخرى على 72 ملة. كيف؟ هل يمكن لمسلم أن يكون كذلك بهذه السعة، أن يسع العالمين؟ طبعا، لأنه ابن دين يقول: إلا رحمة للعالمين. ابن دين يقول: الحمد لله رب العالمين، مش رب الطائفة أو رب المذهب أو رب أمة محمد، رب العالمين. وحين سمع سراج الدين القونوي، مش صدر الدين، سراج الدين، صدر الدين كان محبا جدا للشيخ جلال الدين تلميذ محي الدين، لكن هذا سراج الدين من أهل شرح الظهر، سمع بهذه العبارة استطير غضبا، وأرسل أحد مقربيه إلى الشيخ جلال الدين قدس الله سره يتحقق، يستجوبه في محضر من الناس كيما يحرجه. قال له: يا شيخ، هل قلت أنت كذا وكذا؟ فرجار و72 ملة؟ قال: نعم قلت هذا. قال: الله أكبر، تبا لك أيها الكافر، أيها الزنديق، خرجت من ملة محمد. وجعل يشتم ويسب ويكفر في الشيخ، والشيخ لا يزيد على التبسم. وبعد أن انفتحت حدة غضب هذا المقرب من سراج الدين القونوي، قال له الشيخ أمام الناس: مع ذلك أنت منهم أيضا، أنت من الذين أدور عليهم وأسعهم. أنت واحد منهم، أسعوك عادي، أسع المتطرفين والمتنطعين والمكفراتية والذين يريدون دمي ورأسي. قال: أسعهم، أنت منهم. متعجب، إيش الرجل هذا؟ هذا الإسلام بلغة الرحمة، الإسلام بلغة المحبة، الإسلام الكوني. الشاعر الألماني العظيم اللي درس الأدب الألماني يعرف هذا الشاعر، فريدريخ روكرت، شاعر ألماني كبير، ترجم أشياء من الأدب العربي والفارسي نظما إلى الألمانية، مقتدر في القرن
ال19. توفي في آخر ال19. فريدريك روكرت يقول: أين ذاك النجم الذي هبط على الأرض وإلي وصل نوره؟ أين مولانا جلال الدين، أعظم العارفين وأقدس المقدسين في كل الأمم؟ أكبر قديس قال في كل الأمم جلال الدين الرومي. عجيب، لماذا؟ كيف؟ هذا شيء محير يا إخواني. لماذا يكون شاعر مسلم عارف مسلم باعتراف غير المسلمين أقدس المقدسين؟ طبعا باستثناء الأنبياء والمرسلين، الأولياء والقديسين. لماذا؟ أنا أقول لكم: لكونية اللغة عنده، يتحدث بلغة كونية، لغة إنسانية أوسع من كل ما هو أضيق. وأنتم افهموا. طب من أين أخذ؟ هو دائما يؤكد، يقول: قرآن، أنا منبع القرآن والسنة، يقول. ورسالتي كله، يقول، التوحيد. قال: تريد هدف عرفاني وهدف دواويني، خاصة المثنوي؟ التوحيد، يقول، الدلالة على توحيد الله، نوحده حقا. قال: وكل ما ليس من التوحيد فهو صنم. مولانا يضرب مثلا من أروع ما يكون على هذا المعنى، وقد شرحت لكم معنى مبدئيا. يقول: ذهب جار الصائغ إلى الصائغ، ذهب جار الصائغ، صائغ الذهب، إلى الصائغ وقال له: يا جاري العزيز، لدي تبر ذهب. تعرفون التبر؟ الذهب في شوائبه، في تربته، فمن فضلك تفضل وأعطني ميزان الذهب. قال له: ميزان الذهب؟ ليس عندي مكنسة تكنس بها الأرض، مكنسة، ليس عندي مكنسة. قال: يا جاري، أقول لك الميزان، أريد الميزان. قال: المنخل ليس لدي. قال: كف عن هذه السخرية بالله، فقد سخرت مني طويلا، أكلمك في شيء فتتحدث فيه. قال: يا جاري، لست أصم ولست أبله، أنا سميع ومدرك، وقد سمعت ووعيت ما قلت، ولكني رأيتك تتحدث عن تبر الذهب ويداك ترتجفان، يبدو أنك تشكو من علة، فعلمت أنك إن أخذت الميزان لتزن التبر سيتساقط منك، فستحتاج إلى مكنسة. أخذ لك، ليس لدي مكنسة الآن. وعلمت أنك إذا كنست التبر احتجت إلى غربال صغير دقيق العيون، إلى منخل، لكي تصفي التبر من الشوائب الأخرى. فقلت: ليس لدي غربال، كل ما في الأمر يا جاري العزيز أني حدثت الأمر أولا. هذا الكلام، شو هذا الكلام؟ كلام مولانا، هذا الذي أثر في العالمين، في اليهود، في النصارى، في الهندوس، في البوذيين، هذا الذي أبكاهم، هذا الذي جعلهم يقولون هذا القديس فوق كل قديسي العالم. كيف يتكلم بهذه اللغة؟ لغة بسيطة يفهمها الطفل، أليس كذلك؟ لكنها تفتح لك آفاق النوافذ لمعرفة الله والتفكير في التعامل مع الله والتعاطي مع أقداره، مع منعه ومنحه بطريقة لم تخطر لك على بال من قبل، أليس كذلك؟ هذا من فتوحات الله عز وجل. يحكي أفلاكي في ترجمته، يقول: سمع به راهب من رهبان النصارى الكبار، سمع أنه في رجل مسلم عارف بالله، محب، رحيم، واسع، فأحب أن يتعرف عليه عن كثب لا عن سماع وكتب. فأتى إلى قونيا واندس بين تلاميذه، أخذ مثل هيئتهم، تزين مثل زيهم، واندس بينهم، وجعل يرقب الرجل، هديه، سمته، مسلكه، فرأى العجب من ربانية الرجل وتواضعه وجماله ورقته. عجيب عجيب، في رجل هكذا؟ فقام إليه مسرعا لكي يقبل يده، وإذا بمولانا جلال الدين يكون أسرع منه، فيأخذ يد الراهب ويقبلها، وإذا بالراهب لا يتمالك نفسه، يسقط على قدمي مولانا ويقبل قدميه، يبكي ويقول له: والله إن دينك لهو دين الحق. ودخل في الإسلام، وسر مولانا وسر الجميع. يقول سلطان ولد ابن مولانا: عدت مع والدي قدس الله سره، وكان متأثرا جدا. قال لي: يا بني،
ما بال هذا الراهب يريد أن يغلبني في خلق التواضع، وديني في جوهره إن هو إلا تواضع. لذلك أيها الإخوة، من نابه شيء من شك أو ارتياب أو خلق أو حيرة، صدقوني نصيحة أخ محب إن شاء الله ومشفق على نفسي وإن شاء الله محب لكم، لا تطل كثيرا النظر في مسائل فلسفية وعقلية لعلك تضل فيها مزيد ضلال. لا، أنت الآن خايف على نفسك، أنا أقول لك جرب هذا الطريق، جرب طريق الروح مش طريق العقل، طريق القلب والمحبة، على أن لهذا أيضا سبيله، في مشكلة وله أربابه، ولكن جرب هذا أضمن لك. العقل كثر ما خذلنا ويخذلنا إذا كان محروما من نداوة القلب، من محبة القلب ورحمة الروح.